منيح اللي صحصحتي ولحقتيني قبل ما اخد راحتي بالحكي مع جيرانك. اتعوديها هالعادة، اللي ما بيعرف شو بتشتغلي مو ضروري يعرف. عجيبين هالعالم، لما بيكون ميت لهم حدا وعم تشتغلي لهم بصيروا يدعوا لك ويشكروكي، وشوي تاني بيسووكي ملاك، وبعد الطلعة لما بيشوفوكي بالشارع بالصدفة بيديروا وشهم بيعملوا حالهم ما بيعرفوكي. شعب. اي بتئز نفسهم. لك دخيلك خدي كل شيء بالضحك احسن. من انت اي شيء بضحكك؟ اي ولي بعد كل الغم اللي عايشينه، اذا ما ضحكنا والله منموت. هلا انت ما جربت تشتغلي شيء تاني غير هالمصلحه المزفته؟ اصلا هي مصلحه امي ومتعوده عليها من لما كنت صغيره. بتعرفي شو هلا ونحن عم نحكي تمنيت لو بشتغل شغله تانيه. هي اول مره بحياتي افكر هيك.